سهام بالصالح، CEO co-founder startup كامينوفا. كامينوفا c'est une startup biotechnologique مختصة في استخراج الجيلاتين والكولاجين من جلود الإبل. جتنا فرصة أن شاركنا في Select USA Summit 2024. عسلامة، بلال قصارة، أستاذ باحث بجامعة صفاقس وشريك مؤسس مؤسسة هيوتك. هيوتك هي شركة مختصة في إنتاج آلات الهيدروجين والهيدروجين الأخضر. باسمي وباسم فريق الهيوتك، احنا فخورين بالمشاركة في المؤتمر الأعمال وريادة الأعمال. المشاركة في Select USA ساعدتنا باش تعرفنا على عدة مختصين ومشاركين من رجال أعمال، ممثلين ولايات، كذلك زاد رؤوس أموال، وكما عطتنا الفرصة باش عرفنا وظهرنا الحلول متاعنا في مجال إنتاج الهيدروجين الأخضر في القطاع الصناعي. كانت فرصة رائعة، خاصة أنه زاد جيت sélectionnée في programme Select Global Women in Tech. الفرصة هذه أتيحت لي باش نشارك في des workshops وتاخذ des feedbacks على ال pitch deck نتاعك، على الاستراتيجي تاع ال business، وفي نفس الوقت تحاول يعني au fur et à mesure انك انت تعمل refine لل stratégie نتاعك، تسمع نصايح من mentor، من advisor، من business angel investor، اللي هذوما كلهم بالطبيعة اللي يساعدوك باش تصلح اذا كان الزم المسار نتاعك وتعرف كيفاش تدخل دخله صحيحه للسوق الامريكيه. مكنا باش نقدموا في our strategy واعطانا الفرصة باش نكونوا حاضرين ومتواجدين للتعرف على السوق الامريكيه، واللي هي سوق في غاية الاهميه. ولهنا نحب نقدم نصيحة لكافة رياد الأعمال: من الضروري التعرف على السوق الأمريكية، هي سوق واسعة، النجاح فيها مضمون. في الأخير نحب نتقدم بالشكر للسفارة الأمريكية على هذه الفرصة اللي أعطتها لنا وأتاحتها لنا كمستثمرين توانسة باش نظهروا الأعمال متاعنا والخبرات العلمية. أول حاجة ننصحهم إنهم يحضروا روحهم، ما يكونوش حشامين، أي حد تلقوا قدامكم تنجموا تحكوا معاه. هما بصراحة يعني الحاجة اللي بالحق عجبتني غاديك إنه الناس حتى إذا كان عندك معناها problème في ال language، بالعكس يشجعوك، يعطوك confiance في روحك، يخلوك تكون à l'aise، نجم تحكي معاهم. احكوا على ال projet نتاعكم، اسمع نصايح، خذ les feedbacks، خاطر ساعات الفرصة الصحيحة تنجم تكون بالحق هي محول للمسيرة نتاعك.